السلام عليكم، معاكم مهند أبو المجد وهذا برنامج تمثيل 101. في هذا البرنامج أنا مخصص وقت في كل حلقة نتكلم عن دور واحد بالتحديد، شخص أتقن الدور وعيشنا معاه بكل أحاسيسه. أنا ليش قاعد أعيد المقدمة هذه في كل حلقة؟ أتوقع الناس عارفينها صاروا صح؟ المهم، طبعا جزء كبير من أداء الشخصية اللي احنا نشوفه على الشاشة يكون مبني على الخلفية الدرامية والبيئية والظروف اللي عاشت فيها الشخصية نفسها. بمعنى اللي احنا نشوفه على الشاشة المفروض يوصل لي الخلفية حقت الشخصية هذه بكل أحاسيسها. Does she know about me, where I am, where I'm going? Does she care? The next time we see each other, we'll talk about your mother. وطبعا في معظم المسلسلات نشوف أحداث تصير في أول المسلسل مع الشخصية تمر فيها يخليها تتغير لين آخر المسلسل، وهذا التغيير يكون طفيف في البداية ألين في الأخير يصير شخص تاني. To keep them alive in memory for those who come after us and those who come after them. والحالة هذه اسمها الطاقة التحولية للشخصية الدرامية. هذا طبعا المسمى العلمي حقها شيء في غاية التعقيد، بمعنى انك تشوف شخصية مع الخلفية الدرامية حقتها وتسوي لها اداء معين وبعدين لازم تتغير الشخصية هذه بناء على الحدث اللي يصير في حياتها. طبعا هذا الشيء ريليت او يقدر نربطه باحداث كثيرة في حياتنا، نكون يصير لنا موقف او اثنين سواء موقف سعيد او تعيس يخلينا نتغير، ومن هنا هذا الموقف يعطي واقعية اكثر في الادوار الدرامية. المهم اليوم جايب لكم مسلسل دفعة بيروت. ليش ابتسمت؟ بس قسطره على وجهك. ممكن تغطين بس شوي؟ لا ما حتكلم عن المز مهند الأحمدي، لا. لو سمحت بعد إذنك. خير. ولا نور، ما حتكلم عن المزة نور. هو شايفها مزة، أنا مالي صلاح. اليوم حنتكلم عن علي كاكولي. كنت فين يا لما انا قلت ليش بترقص؟ ليش بتشغل أغاني؟ لما مشيت وراه بعد ما فقت لقيت يا الحبيب، لا احنا هنا برنامج تمثيل مش برنامج أغاني، شكلك فاهم غلط. ايوه علي كاكولي ممثل، تخيل. شخصية طارق أو طارق شخشيخة زي ما الممثل نفسه سماها في إحدى المقابلات، كان شخص ما له أي مبدأ، عليهم معاهم، عشان كذا كان يسميها طارق شخشيخة. وشخشيخة أساساً، يعني هو اسمه عبد الله طارق عبد الله شخشيخة، وشخشيخة معاهم عليهم. شخص ممكن يبيع مبادئه وأساسيات حياته وأي شيء سواء خلفية دينية نفسية اجتماعية عشان الفلوس، وشفنا كيف تغير لما انضم للحزب وكيف تجرد من مبادئه علشان خاطر الفلوس وعشان الحزب كان يموله. أنا الأوان أن نخرج بقضيتنا خارج حوائط الجامعة. الله تكبير. ولما زادت الفلوس معاه صار يتجرد من مبادئه أكثر، لدرجة إنه إحنا نفسنا نصير نستنكر لما نطلع قدامنا على الشاشة ونكره حضوره كشخصية جدا كريهة، مع الأخذ بالعلم إنه كان يقول أنا رجل سياسي، أنا لست رجل دين. أنت ما عندك أخلاق. أنا سياسي. بمعنى انه هذه دقنه اللي هو مسويها والتصرفات اللي هو بيعملها هذه جزء من الكاركتر السياسي حقه وليس رجل دين، ومع ذلك كنا نكرهه. المهم الين حصل موقف معه لما سونيا باعت شعرها، وهذه كانت نقطة تحول جذري بالنسبة لشخصية طارق. بعت شهرك وفيني بيع كليتي بس ما ببيع شرفي. مو من السهل انك تلعب شخصيتين او تلعب تحول درامي لطاقة الشخصية، بمعنى انت ما تقدر تتقمص الشخصية لدرجة انك تعطيها ردة فعل طبيعية، وهنا يجي دور الممثل الشاطر انه يختار ردات فعل طبيعية للشخصية حقته من والى بناء على دراسته للشخصية نفسها. الجماعة المنزهة عن الأخطاء، كيف أتوب لله بالرجوع إليكم. هنا الممثل حط جهد كبير عشان يورينا الطاقة التحولية هذه، وتعب نفسيا لدرجة انه في احد المقابلات كان يقول انا كنت ابكي من جوا عشان اعطي مصداقية للدور، انه التحول هذا حقيقي حصل للشخصية هذه. تخيل انك تعطي بعد للشخصية تتخيل كل الاحداث اللي صارت وتندم عليها وتعطيني مشاعر الندم مع تحول درامي واحداث درامية في سياق السكريبت حقك. بيننا وبين الله وأنا صنم فاهتموني. في الأول والأخير أنا بقول رأيي الشخصي، هذا مو بالضرورة يكون الصح الوحيد. إذا تتفقوا معايا شاركوني آراءكم بالتعليقات وقولوا لي إيش في أدوار تانية تبغوني أعمل لها مراجعة.
لكن علي كاكولي في مسلسل دفعة بيروت يفوز. يقول لي ارجع له عشان سبته مش ناقصه كآبه. شكله عجبتك الأغنية.